من إذاعة جامعة السودان المفتوحة. نتابع برنامج لقاء اليوم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيزي المستمع الكريم، مرحبا بك في هذا اللقاء المتجدد من برنامج لقاء اليوم. يسرنا في هذا اللقاء أن نستضيف ضيفا عزيزا على بلادنا، وهو الأستاذ عبد المالك الهاشمي من باكستان الشقيقة. أهلا وسهلا، حياك الله. الأستاذ عبد المالك، وهذه زيارتك الأولى للسودان. نحن نرحب بك في بلدكم الثاني السودان. نتمنى أن تعكس لنا انطباعكم عن زيارتي الأولى. طبعا زيارتي الأولى ما شاء الله فرصة طيبة، وتعلمنا عن ثقافة أهل السودان، وتعلمنا كذلك عن مشاعرهم للباكستانيين، فما شاء الله هم محبين عندهم، وكذلك هناك جمعية الصداقة بين باكستان والسودان، فهذه علامة أن هناك محبة شديدة في قلوب أهل السودان لباكستان، فهذا ما شاء الله أنا أدعو الله أن يزيد في هذه المحبة إن شاء الله. الأستاذ عبد المالك الهاشمي، في اللقاء السابق تحدثنا عن مجال تخصصكم في الجودة في مجال التعليم. في هذا اللقاء نتمنى أن نعرف المستمع الكريم على باكستان حتى أن يتعرف عليها ويقف عن قرب عن باكستان، ونتمنى أن تبدأ بمعنى باكستان، the meaning of Pakistan. نعم، أصلا كلمة باكستان أو باكستان بالأردية كلمة مركبة من كلمتين الفارسيتين، باك أو بالعربية باك معناها النقاء، وإستان معناها الأرض، فكلمة كاملة معناها أرض نقية. يعني نقول أرض الطهر وأرض النقاء. نعم، الأرض الطاهرة. نعم. أو الأرض النقية. نعم. فهذا هو المعنى. لكن باكستان اسمه الرسمي لدولة باكستان هي الجمهورية الإسلامية الباكستانية. الجمهورية الإسلامية الباكستانية، وهي إسلامية 100%. لا يوجد غير الدين الإسلام، أم هنالك ديانات أخرى؟ هنالك ديانات أخرى، لكن أغلب السكان باكستان مسلمين، يعني أغلب في معناها 98% سكان مسلمين، وتقريبا 2% ديانات أخرى، منها أهل النصارى، النصرانيين والمسيحيين والهنود والسيك وغير ذلك. وهنالك تعايش سلمي بين هذه طبعا. نعم، في ما شاء الله هناك تعايش سلمي بين ديانات أخرى والمسلمين. عزيزي المستمع الكريم، في نهاية هذا اللقاء يسرنا أن نتقدم نيابة عنك بالشكر الجزيل للأستاذ عبد المالك الهاشمي، وهو منسق برنامج جمعية آفاق، وهي جمعية تعنى بالجودة في التعليم من منطقة لاهور في باكستان، ونتمنى له إقامة طيبة في أرض السودان، وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتم مع برنامج لقاء اليوم.